هاي بيت عمامي وخوالي كله وقعها داعش، خراب خلاص. والله فرحانة أحلى من يوم العيدي. هاي الفرحة فتحت الديران مال عمامي 3 سنين إن كنا محرومين من هاي المناطق كلها. يطلع بشاشة احنا مسلمين، وهالله هالله المسلمين. اكو واحد يسوي مسلم خما يسوون. شوف القاع، شوف شلون حفرة عبال سلاح شي. شنو احنا قابل حرامية، قابل شي.